خاوتي، اليوم جيناكم فيديو جديدة. اليوم جينا نهضر على رمضان. اليوم رمضان، صحة رمضانكم وسمحونا على ال retard الكبير وتبعوا الفيديو. الدراري صغار يغيروا خاوتهم الصايمين في الوقت المناسب. شوفوا تفهم. راك تاكلاني. تاكل قدامي، تاكل قدامي. اليوم انا طالع على جالك. اليوم طالع، انا ناكل، انا ناكل. الله. طيب، اللي يتخلط له الفجر مع المغرب، سحور مع الفطور. ما سحرش، ما سحرش. الله. في رمضان الناس ما يعرفوش même pas قداش يأذن المغرب، mais غير يجي رمضان ثانية دقيقة ساعة بعد يقتلوا روحهم على جال سكاتش كيما بيبيشا وبيبيشو بي بي بي. شوفوا بيبيشو بيبيشا. هيا جري جري، صعب ما لحقش عليه خلاص. قلبو رمضان غير يشري يصرف 13 مليون كي والو. يا مدلنا شوية من تما 6 كيلو بطاطا، بطاطا طوماطيشة تبان حمراء مليحة زعما من marché، يا من marché. او انا ما نديش تاع ال marché، معليش راه برك 6 كيلو. زيدنا معاها اللوبيا، اللوبيا ما كاش، غدوة نجي نديها ما نلقاهاش. ها زيد لنا من تما الجبانة راه 7 كيلو. زيد لنا معاها بنان، بنان عطيهم منا كاع 7 كيلو. كاع واش عندك؟ راه 7 كيلو. شحال تستقام؟ 6 ملايين يا راه برك. المهم ناكلو ودوك نزيد نروح عند السوبيرات نصرف 7 ملايين. وصلنا la fin تاع la vidéo، j'espère تكون.